السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير على خير ان شاء الله. اليوم بغيت نهضر معكم واحد الوصفه ديال السعال، وبغيت نشاركها معكم وحتى نتوما باش تستافدوا. اللي فيه السعال راه غيجربها غتفيدو بزاف، وكنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. وهاد الوصفه كنحتاجو فيها البصله الحمراء، ها هي البصله الحمراء. المهم تكون بصله حمراء، وغنحتاجو البصله ديالنا وغنحكوها في الحكاكه. غنبشروها في الحكاكه ونتلاقاو معكم. المهم البنات، البصله ديالنا هي راه حكيناها في الحكاكه. غنحتاجو واحد الصفايه بحال هكا باش نصفيو الماء ديال البصله. والماء ديال البصله صفيناهم، وغنحتاجو العسل طبيعي، غنحتاجو معلقه كبيره ديال العسل، وغنخلطوها مع الماء ديال البصله. تخلطوهم مزيان حتى يتخلطوا حتى يوليو بحال السيرو. كما كتشوفوا الماء ديال البصله وخلطنا مع العسل ولا بحال السيرو، وكتشربوهم وقت في الصباح ملي تفطروا، وفي الليل ملي تبغوا تنعسوا تشربوا فيه 2 معالق هكا. ولكن البصله ما تخليوهاش، ما تحكوهاش وتخليو الماء ديال البصله مده طويله، حيت البصله ملي كتحليها وتحطيها راه كتجمع الميكروبات وداكشي علاش البصله غير تحكيها وتصوبي وتدير فيه وتصفيه الماء ديالها وديري فيهم العسل وتشربوهم ديك الساعات. ما تخليوهمش يباتوا ولا تخليوهم ساعه ولا ساعتين. المهم ديك الساعات تصوبوها وتشربوها ديريكت، ما تخليوهاش تاخذ الميكروبات. وكنتمنوا تعجبكم الوصفه ديال اليوم اللي فيه السعال. الدراري الصغار، الناس الكبار، المهم اي واحد راه تعطيوه هاد الوصفه، راه زوينه بزاف. وما تنسوش لينا باللايك ديالكم والاشتراكات ديالكم. شكرا لكم الناس داخل الوطن وخارج الوطن.